السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو الدرس الثاني للسنة الأولى إعدادي في مادة الرياضيات خيار فرنسية. دونك هو فراكسيون أو أوبيراسيون سور لي فراكسيون، عمليات على الأعداد الكسرية. دونك أول حاجة غادي نبداو بها هي اون فراكسيون. سي كوا اون فراكسيون أولا شنو هو واحد العدد كسري؟ اون فراكسيون. Alors une fraction tout simplement هي واحد العدد اللي تيتكتب على شكل A على B. avec هاد A شنو كنسميه؟ le numérateur و B هو le dénominateur بالعربية. دونك هذا المقام و A هو البسط. الوغ هاد A و B كيكونوا عبارة على واحد الأعداد عشرية، وعندي واحد الشرط على هاد B. هاد B خصو يكون تيخالف ليا الصفر، لأن هاد B خصو يكون عدد غير منعدم. هاد العدد A على B تنسميوه اون فراكسيون، و تيساوي لنا هو خارج قسمة العدد A على العدد B. on dit que A على B ولا تنقولوا أن A على B هو واحد العدد كسري إلا كان A على B تعطينا عدد عشري. مثلا ناخذ اكزومبل واحد على جوج. هاد واحد على جوج نسميوها اون فراكسيون. علاش؟ إلا قسمت البسط على المقام شحال يعطينا؟ واحد إلا قسمتها على جوج غتعطينا 0.5. هاد 0.5 شنو هو؟ عدد عشري ياك؟ دونك هادي تتسمى اون فراكسيون اولا عدد كسري. 5 إلا خديت مثلا 5.5 على 1.1 اولا 1.5، هادي شنو تتسمى؟ كتسمى كتابة كسرية. علاش؟ écriture fractionnaire. علاش سميتها كتابة كسرية وشنو الفرق بيناتهم؟ écriture fractionnaire حيت عندي عدد عشري على عدد عشري اولا عدد عشري على عدد صحيح. الوغ هنا في هذه الحالة كنسميها كتابة كسرية ماشي عدد كسري. اون فراكسيون هي فاش يكون عندي لو نيميراتور ان اونتيي وحتى لو دينوميناتور حتى هو ان اونتيي، يعني البسط والمقام بجوجهم تيكونوا عددين صحيحين طبيعيين. فاش يكون عندي البسط اولا المقام اولا هما بجوج بهم اعداد عشريه يعني فيهم الفاصله، في هذه الحاله تنقول ان هذه écriture fractionnaire اولا كتابه كسريه. الوغ ماشي كاع الاعداد الكسريه اولا ماشي كاع لي فراكسيون تيكونوا اعداد عشريه اولا دي نومبر ديسيمو. باغ اكزومبل الا خديت 5 على 4 غنشوف هاد 5 على 4 واش اون فراكسيون، واش ان نومبر ديسيمال ولا ماشي ان نومبر ديسيمال. كيفاش غادي ندير نعرفو واش هذا عدد عشري ولا لا؟ تو سامبلومون نمشي ندير القسمه الاقليديه ديال البسط على المقام. الا قسمت 5 على 4 غتعطينا دونك 5 على 4 هي 1، دونك غتبقى لينا 1. 5 على 4 هي 1، 1 في 4 4، 5 ناقص 4 هي 1. دونك هنا غادي ندير الفاصله ونزيد صفر. 10 إلا قسمتها على 4 تعطينا 2، 2 في 4 8، 10 ناقص 8 2، وكنزيد واحد الصفر. 20 إلا قسمتها على 4 تعطينا 5، دونك صفر. يعني 5 إلا قسمتها على 4 تعطينا 1.25. في هذه الحالة تنقول أن هذا عدد عشري. علاش؟ حيت خرج ليا الباقي تيساوي صفر. دونك 5 على 4 غنسميها راها عدد عشري. اون فراكسيون في نفس الوقت تعطيني عدد عشري ولا ان نومبر ديسيمال. certaines fractions ne sont pas des nombres décimaux. par exemple الا خديت 2 على 3 غنشوف واش غتخرج ليا عدد عشري ولا لا. دونك 2 الا قسمتها على 3 شحال تعطينا؟ دونك 0 في 3 0، 2 ناقص 0 غتعطينا 2. دونك غندير الفاصله ونزيد واحد الصفر هنا. 20 الا قسمنا على 3 غتعطينا 6. 6 في 3 18، 20 ناقص 18 غتعطينا 2، دونك 6
جوج، غنبقى نزيد في الصفر دونك 6. دونك هاد العمليه غير منتهيه، يعني عدد الارقام المنفصله ما غاديش يسالي والباقي ديما تيبقى ليا واحد جوج. دونك هذا تيتسمى عدد غير عشري، هذا كيتسمى عدد غير عشري. دونك خرجت لينا عدد الارقام المنفصله غير منتهي. ندوزو la réduction d'une fraction. Réduction d'une fraction. Alors, la réduction d'une fraction هي اختزال عدد كسري. Réduction مثلا تيقول لك réduire la fraction suivante. Réduction d'une fraction. Alors, réduction هي اختزال. ناخذ واحد المثال. مثلا عندي 18 على 27. السؤال هو اختزل. فاش نبغي نختزل واحد العدد كسري شنو خصني ندير؟ خصني نحاول نقلب على العامل المشترك ما بين البسط والمقام. سيتادير دونك هاد 18 غنكتبها على شكل جداء ونحاول نشوف واش كاين شي علاقه ما بين البسط والمقام. دونك عندي 18 غنكتبوها على شكل 9 مضروبه في 2 و27 غنكتبها على شكل 9 مضروبه في 3. دونك هنا تنلاحظ ان عندي واحد العامل مشترك ما بين البسط والمقام. هنا غادي نجي ونختزل 9 مع 9 غتبقى لنا 2 على 3. ناخذ مثال اخر 12 على 28. دونك 12 على 28 نفس العمليه. 28 الا بغينا نكتبوها على شكل جداء هي 4 في 7 و12 هي 4 في 3. كتمشي لنا 4 مع 4 تبقى 3 على 7. فهاد العمليه تتسمى ريدكسيون اولا اختزال ديال هاد لا فراكسيون الاولى. الوغ ماشي جميع الاعداد الكسريه ممكن نختزلوها، كاينين بعض الاعداد الكسريه اللي غير قابله للاختزال تتسمى دي فراكسيون irréductibles. دونك irréductible العكس ديالها هو فراكسيون ريدكسيبل، يعني واحد العدد كسري قابل للاختزال. ناخذ مثال باغ اكزومبل 2 على 7. هاد 2 على 7 ما عندي حتى شي عامل مشترك ما بين البسط والمقام، يعني 7 فاش غادي نضربها ضربتها في 1 و2 ضربتها في 1 دونك يمشي 1 مع 1 يبقى لي نفس العدد. دونك هاد العدد غير قابل للاختزال. الا خديت مثلا 32 على 33 حتى هذا عدد غير قابل للاختزال. مثلا 33 هي 3 في 11 و 32 هي 2 في 16. دونك مكاين حتى شي عامل مشترك ما بين البسط والمقام، دونك غتبقى لي 32 على 33. دونك هذا عدد غير قابل للاختزال. Alors ramener le dénominateur décimal à un dénominateur entier. في هذه الحالة شنو تيكون عندك؟ تيكون عندك A على B واحد العدد كسري عنده المقام ديالو عشري. مثلا ناخذ اكزومبل مثلا 3 على 0.5. هنا في هذه الحالة شنو تيقول لك؟ حول لي المقام من عدد عشري الى عدد صحيح. تو سامبلومون شنو تندير؟ تنمشي نشوف عدد الارقام من مور الفاصله. شحال عندي من رقم مور الفاصله؟ عندي هنا رقم 1 غادي نضرب في 10. ماشي غادي نضرب غير المقام في 10، انما غادي نضربهم بجوج، المقام والبسط. يعني هاد 0.5 نضربها في 10 و3 حتى هي نضربها في 10 تعطينا 30 على 5 اللي هي 6. باغ اكزومبل الا كانت عندي مثلا 2 على اولا 20 على 0.75. هنا في هذا المثال عندي جوج ارقام من مور الفاصله. في هذه الحاله شنو خصني ندير؟ خصني نضرب في 100. دونك على حساب عدد الارقام من مور الفاصله ديال داك العدد اللي في المقام. الا كان عندي جوج ارقام كنضرب في 100، كان عندي رقم 1 تنضرب في 10، كان عندي 3 ديال الارقام كنضرب في 1000. دونك ديما تنبقى نزيد على حساب عدد الارقام من مور الفاصله. دونك هنا شنو غادي ندير؟ هي 20 على 0.75. المقام غادي نضربو في 100 والبسط حتى هو غادي نضربو في 100. دونك شحال تعطينا؟ هي 2000 على 75 باش يولي داك المقام عدد صحيح.
دابا غادي نشوفو الا كان عندي المقام عدد عشري وحتى البسط عدد عشري. مثلا 0.61 على 2.5. انا مش ما تنركزش على البسط الا بغات تبقى فيه الفاصله تبقى ماشي مشكل، ولكن المقام اللي خصني نحولو من عدد عشري الى عدد صحيح. دونك شنو غادي ندير؟ ماشي غادي نشوف عدد الارقام من مور الفاصله ديال البسط، انما غادي نشوف عدد الارقام من مور الفاصله ديال المقام. عندي رقم واحد من مور الفاصله في المقام غادي نضرب في 10، يعني 0.61 نضربها حتى هي في 10، ولتحت 2.5 غنضربها في 10. دونك شحال غتبقى لينا؟ 0.61 إلا ضربناها في 10 غادي تعطينا 6.1. فاش كنضرب في 10 كنزيد الفاصله برقم واحد، دونك هنا الا زيدتها برقم واحد غتعطينا 25. دونك هنا غادي نحاولو نخدمو هاد ليكزارسيس rend le dénominateur un nombre entier، يعني غادي نحول المقام من عدد عشري الى عدد صحيح. دونك المثال الاول عندي 4 على 2.09. دونك ديما تنمشي نحسب عدد الارقام مور الفاصله. دونك عندي جوج ديال الارقام مور الفاصله، يعني غادي نضرب في 100. دونك 2.09 و4. دونك لتحت غادي نضرب في 100 وحتى الفوق غنضرب في 100. دونك غتعطينا 400 على 209. نمشيو للمثال الثاني. دونك 11.8 على 6.7. هنا عندي غير رقم واحد مور الفاصله، يعني غادي نضرب في 10. ديما تنركز على المقام حيت هو قالك لو دينوميناتور. هنا غتعطينا 118 على 67. 0.5 على 2.24. هنا غادي نضرب، عندي جوج ارقام غنضرب في 100 والفوق حتى هو غنضرب في 100. دونك كتعطينا 50 على 224. 7.01 على 0.08. هنا عندي 3 ديال الارقام، يعني غنضرب 1000 حتى الفوق غنضرب في 1000. دونك شحال غتعطينا؟ 7010 على 8. 0.34 على 4.7. هنا عندي رقم واحد غادي نضرب في 10 والفوق غادي نضرب في 10. دونك كتعطينا 3.4 على 47.